مساء الخير، انا بحبكم انتوا الاثنين وعايز اتجوزكم. ده تخيل مش اكتر. هو انت عندك شك ان انا احلى واحده في الدنيا ولا ايه؟ ايه القرف اللي بسمعه ده؟ ستي شوفك في الموضوع ده. انا مش هحلك لما تقولي بعتني بكام والمين. يا دكتور يا حمار، اجيلك كده من شهرين تخليني كده. حضرتك جيتي له كده من شهرين؟ اه. ما جيتيليش انا ليه؟ طب انت بقى تعرفي تعملي كده؟ بصي. ارجع بيه بس مكان ما كنت. يلا يا لبنان. عيد ميلاد علي بعد بكره، انا عايزه اجيب له اكتر حاجه بيحبها. اجيب له ايه؟ هاتي له نسوان. ولان الحلال اجمل سانتظر، رغم اني مش قادر اصبر وبحتضر، رغم العادات والحاجات هنجز وهختصر، هتجوزك هتجوزك وسوف ننتصر. هي كلمة بتتقال في ثانية بس بيترتب عليها عمر كامل. بحبك. وحشتني يا علي. أنا بحب حبيبة يا ابني. وبتحب ياسمين يا علي. على كلامك ده من قلب الست زي المانجا، ما بيسعش إلا بذرة واحدة، وقلب الراجل بطيخة. أنا إزاي ما حسيتش إن أنت ما بتحبنيش؟ علي بتحبها؟ الموضوع ده اتقفل ومحدش كلمني فيه تاني. ضحت واستحملت كل ده لوحدها عشانك، انت بقى تعمل لها ايه؟ قلت لك الصراحه عشان تقفي جنبي وتساعديني، مش عشان تذليني بيها. وانت بعيد وانت بعيد، قلبي اتوجع وتعبت منه. يا ترى حب العمر هو اول حب في العمر، ولا الحب اللي بيكمل بيه العمر؟